يو داي، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد معكم دي بيكس. وفي هذا الفيديو هذا قلت علاش لا ما نديرش شي فيديو على يعني البروغراماسيون ديال الويب. وفي هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش يمكن نصايبوا بحال هاد سيمبل ويب سايت. كيف ما كتشوفوا معنا هنايا فيه كاين تايتل، كاين ديك ديسكريبشن، كاين باتن، عاد كاين ديك اش يقول sections. وهنايا عندنا باراغراف، دي باراغراف مستفين هنايا. يلا دابا نبداو البروجي ديالنا. البروجي ديالنا غنمشيو مثلا نمشيو للبيرو ونصايبوا واحد الدوسي نسميوه ماي ويب سايت سامبل ماي ويب سايت. نقول ماي ويب سايت. وفوسط هاد ماي ويب سايت غادي نصايبوا another folder غنسميوه assist. وحدا هاد الفولدر غادي نصايبوا واحد الفايل اللي سميتو index.html. في وسط هاد الدوسي ديال اسيست غادي نديرو غنصايبوا واحد فولدر اخر اللي غادي اسمه CSS. وهنايا عاوتاني نصايبوا واحد الفولدر واحد اخر سميتو image. وفي وسط هاد CSS غادي نصايبوا واحد الفيشي اخر اللي سميتو style.css. اوكي، هادشي اللي محتاجين ليه حاليا في هاد ماي ويب سايت. دابا غادي نمشيو للإديتور اتوم وغادي نحلو هذاك البروجي ديالنا. اوبن فولدر ياك. غادي نمشيو لهوم، غنمشيو للديسكتوب. لا فين غنمشيو للديسكتوب؟ يا ربي نمشيو للديسكتوب ونمشيو للدوسي اللي صايبناه ماي ويب سايت. اوكي، كما كتشوفوا معايا هو هنايا، كتشوفوا معايا هو هنا. خصنا دابا ايميج. الايميج غادي نجيبوها من هاد السيت هذا اللي سميتو انسبلاش. هاد السيت هذا واعر بزاف يعني كتلقى فيه تصاور اتش دي بكاليتي اتش دي وفابور، يعني تيشارجيهم وتخدم بهم ماشي مشكل. التصويره اللي غادي نختارو حنايا هي هادي. ندير لها داونلود. اوكي، هاي هي هادي التصويره باش بغينا نخدمو. غادي ندير لها داونلود. انا ديجا درت لها داونلود. غنلقاوها في ديسكتوب سامبل اسيست ايميج. فوالا ندير لها كوبي في الديسكتوب ويب سايت اسيست ايميج وندير كنترول في. كتشوفوا معايا هي هذه. فوالا غنمشيو دابا لهنا، نمشيو يا ربي نمشيو اتوم. غادي نحلو الاندكس HTML، نكتبو فايل HTML. اوكي سوري كنترول اس. فوالا في التايتل غادي نديرو شي تايتل مثلا نسميوه مثلا simple web site. فوالا فهنايا غادي نليو الفايل ديال CSS. هاد CSS هذا غنليو هنايا. غنجيبو لينك ندخلو الاسيست /css سوري /style.css. فوالا
دابا غادي نمشيو نشوفو هاد الباج هادي ديالنا فوكس لايف سيرفر. اوكي ويت تسناو. اوكي هي هادي F11 بحال هكا، نجيب هذا بحال هكا. اوكي دابا غادي نجي لهنايا، غنخبيو هاد لي فيشي هادو، غنجي لهنايا وغادي ندير مثلا غادي ندير ديف مع كلاس نسميوه كونتينر فوالا. في وسط هاد الديف هذا غادي يكون واحد الهيدر اللي سميتو ماي ويب سايت، نديرو مثلا welcome to my website. okay welcome to my website. ونجيو لهنا ندير واحد باراغراف. في وسط هاد الباراغراف هادي غادي نديرو this is simple website design. اوكي كيف ما كتشوفوا معايا هما هنا في الجنب طلعوا لنا. غادي نجيو لهنايا وغادي نديرو section في وسط هاد السيكشن هادي غادي نديرو لوريم بوسيم ياك. غادي هاد السيكشن هادي غادي نكوبيوها، هاد السيكشن هادي نديرو منها 3 في هاد لي سيكشن هادو. في هاد لي سيكشن غادي نديرو ليهم نعطيوهم واحد الكلاس. هاد الكلاس هذا غتكون نيت سميتو سيكشن ياك. وغادي يكون كل واحد عنده كلاس ديالو. مثلا هذا عنده سيكشن A، سيكشن B، سيكشن C. نزيدو واحد السيكشن اخرى، وهاد السيكشن هاجي غادي يكون فيها ديف وهاد الديف هذا غادي يكون فيه فوالا. غادي نكوبيو هاد الديف هذا نديرو منو 3 فوالا. نمشيو للسيكشن تاهي نعطيوها كلاس نسميوها سيكشن دي. اوكي فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هادشي هكا غادي يطلع لينا في الاول. ولكن دابا غادي نمشيو لهنايا غادي نديرو البادي نعطيو في المارجين نعطيو 0، في البادينغ نعطيو 0، في الباكغراوند كالر نعطيو هاد اللون هذا كيف ما كتشوفوا معايا. غادي دابا غادي نزيدو ديك الايماج لداك كونتينر نعطيوه في الويدة بعدا في الويدة الى قبل بعدا ما نعطيه لا ويدة لا والو. نديرو مثلا باكغراوند ايميج باش يبان لكم كيفاش دايره. عرفتوا اليورل كاين عندنا الايميج. نرجعوا للور ندخلوا للبوست ديال الايميج bg1.jpg. كيف ما كتشوفوا معايا الايميج هي هذه، ولكن دابا غادي نكبروها باش تبان لنا. دابا هنايا فين غادي نديرو الويدت 100% في الهايت 100 VH. كيف ما كتشوفوا معايا يا بنت هاد الاسباس هادي اللي هنايا فهي ديال هاد الهيدر هذا. نحاولوا نحيدوها. نديرو هكا نديرو مارجين 0 بادينغ 0 كيف ما كتشوفوا معنا فوالا. هاد الكونتينر هذا غادي نقادو ليه هاد الايميج هادي. الا باش نجر هذا باش يبان لكم نجر هذا بحال هكا باش يبان لكم اش كندير. فوالا
دابا غادي ندير باكراوند سايز، غادي ندير لها كوفر ياك، ونديرو في الباكراوند بوزيشن نديرو لها سنتر ياك. ولا درنا كونترول اس كيف ما كتشوفوا معايا دابا مقاده حاليا، هي مقاده. دابا غادي نلعبوا على التكست اللي كاين في وسط هاد الديف هذا اللي هو هذا. غادي نديرو ليه ديسبلاي فليكس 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 دايركشن كولوم. كيف ما كتشوفوا معايا نتبدلو والو. نديرو justify content center كيف ما كتشوفوا معايا هبط للوسط. وغادي نحاولوا دابا غادي نديوه لهنايا، غادي نديرو align content center. اوكي I don't know why. لا نو ماشي content items سوري items مشات للوسط. دابا اش بقى لنا؟ غادي نديرو غادي نلعبوا على الخط، غادي نلعبوا على الخط ديال هنايا. الخط الا بغينا الخط خصنا نمشيو سميتو نمشيو لجوجل fonts.google.com ونختاروا الخطوط. الخط الاول اللي غادي نبغيو نخدموا به، استناو بعدا يدخل الخط فين هو. الله اكبر، هو هذا سميتو بامو طاما والله ما عرفت العجب سميتو كاع. المهم نختاروا حنا هادي كيف ما كتشوفوا معايا. نمشيو للامبيد وغادي نكوبيو هذا. ولكن قبل ما نكوبيوه نعاودو نختاروا واحد تكست اخر، واحد الفونت اخرى، الفونت اخرى كيف ما كتشوفوا معنا هنايا. راه باقي داك الاولى. غادي نبحثوا على لوبستر سوري لوبستر. هي هذه كليكي عليها حتى هي غادي تزاد عندنا هنايا كيف ما كتشوفوها. باقي ما تزادش عندنا. ندير لها سيليكت ديس ستايل، هي تزاد عندنا دابا هنايا. غنكوبي نكوبي هاد اللين ونديه لهنايا الفوق لتحت تايتل، ندير ليه كنترول في كيف ما كتشوفوا معايا. وغادي ندير كنترول اس. واحد الحاجه اخرى غادي نزيدها تحت هاد الباراغراف هادي، غادي نزيد واحد اللينك واحد اللينك. هاد اللينك هذا غادي نديرو فيه learn more. اوكي غنمشي دابا لهنايا الستايل. غادي نهز هادي غنديرها كوبي بحال هكا. غنمشي للبادي لهنايا وغادي نحطها بحال هكا، وغادي نمشي للثانيه وغادي نكوبيها وغادي نمشي لهنايا وغادي ندير كونتينر ياك. وغادي ندخل داك اش 1 نرجعوا لهنايا باش يبان لنا اش كنديروا. داك اش 1 واش غادي نعطيوه؟ خصنا اولا نعطيوه سميتها، نعطيوه داك النوع تاع الخط اللي هو هذا. اولا بعدا نبدلو في الكالر ما نخليوش كحل كيف ما كتشوفوا معايا. ها هو ابيض كالر. ومن بعد عاد غادي نعطيوه هاد الفونت هادي كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الفونت هادي صغيره. اللي غادي نعوضوا بها اننا غادي نزيدو في فونت سايز. في فونت سايز غادي نديرو 30 بكسل 50 بكسل. اوكي غنكوبي هادو
نمشي للباراغراف بي. الحاجه اللي غادي نبدل في بي ندير هنا 20 بيكسل. الحاجه اللي غادي نبدل في هذا ما بغيتش نعطي هذا الخط هذا، بغيت يبقى لها الخط العادي ديالها هذا الخط هذا. الحاجه اللي غنبدلها نبدل في الكالر. ننصحكم بواحد السيت سميتو كالر هانت. هاد كالر هانت هذا سيت واعر ديال اللي فيه لي باليت ديال لي كولور اللي تختاروا لي كولور اللي يعجبكم، باليت اللي عجبتكم. انا الباليت اللي عجباني فين هي؟ هي هي الباليت اللي عجباني انا ديجا داير لها لايك. اللي غنختاروا منها غادي نختاروا منها هاد الكالر هذا وغادي نعطيوه الباراغراف كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. فوالا غنجيو هنايا غنعطيو واحد مارجين بوتون نعطيو 20 بيكسل. فوالا هكا كيف ما كتشوفوا معايا. وفي هذا هنايا نعطيوه 25 هكا، ونعطيوه في المارجين بوتون نعطيوه 10 بيكسل. فوالا دابا بقى لنا نزيد لهم تكست شادو. غادي نديرو كونتينر و h1 ياك، ونزيدو بوين كونتينر كونتينر بي، وغادي نزيد له تكست شادو. في تكست شادو غنعطيو 2 بيكسل 4 بيكسل، وغادي نعطيوه هذا كيف ما كتشوفوا معايا. ما غاديش يبان لكم مزيان ولكن هو راه عنده واحد الشادو. شادو فوالا كيبان لي غنقص من هاد 20 هادي وغادي ندير ليها مثلا 18 بيكسل شويه. هي هذيك فوالا. نجيو عاوتاني للباطن نديرو كونتينر اي، وغادي نديرو ليها في الكالر ديالها غادي نجيو لهاد كالر هانت وغادي نكوبيو هذا فوالا، ونديرو بحال هكا، ونديرو تكست ديكوريشن نان غلطنا هي هذه. غادي نعطيوه في سميتو، غادي نعطيوه في الفونت سايز نعطيوه مثلا 20 نعطيوه 30 نعطيوه 30 نو 30 نعطيوه 25 فوالا. I think فوالا شوف هنايا نعطيوش 25 نعطيوه 22 فوالا. نزيدو في البوردر واحد بيكسل سوليد، وغادي نعطيوه هذا الكالر هذا. اي زلقت سوري. كوبي كنترول في فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. وغادي نعطيوه بادينغ نعطيوه 8 بيكسل 15 بيكسل فوالا. ونجيو لهنايا البوردر نديرو ليه بوردر راديوس نعطيوه 15 بيكسل فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. ها هو نقصوا ليه من هنايا نديرو خليه غير
5 بيكسل. فوالا دابا غادي نلعبوا ليه على الاوفر ديالو. الا وقفنا فوقو يتبدل ليه ستايل. اللي غادي نديرو كونتينر اي ونديرو اوفر. في الاوفر غادي نديرو الكالر، غادي يولي هاد الكالر هذا، وفي الباك جراوند كالر غادي يكون هاد الكالر هذا. ملي نوقف فوقو كيف ما كتشوفوا كيتبدل الكالر ديالو. غنجيو عاوتاني لهنايا هاد السيكشنز هادو، sections اوكي. فهاد سيكشن غادي نعطيوهم بازينغ اللي هو افتراضي اللي هو 20 بيكسل. اجي نشوفو كيف ما كتشوفوا معايا ها هو. فوالا عندك في الاولى في السيكشن A عندك السيكشن A والسيكشن C. يعني نديرو كلاس سيكشن A الكلاس ديال سيكشن B غنعطيهم باك جراوند كالر اللي هو هذا. نعطيوهم هذا. فوالا نجي نشوفو سوري. فوالا نجي نشوفو نو ماشي بي سي غلط سي. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هو هذا. هنايا عاوتاني غادي نجيو لهاد سيكشن دي. سيكشن دي وندخلو ديف ياك سوري. ندخلو للديف قبل الديف ندخلو غير للدي ونعطيوه ديسبلاي فليكس. كيف ما كتشوفوا معايا الا جينا طلينا كيف ما كتشوفوا معايا كاين بهذا الشكل هذا وغادي نعطيه دابا عاد ندخل لهاديك سيكشن دي عاد ندخل للديف عاد نعطيه بازينغ 20 بيكسل كيف ما كتشوفوا معايا. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هكا عاد نعطيوه في الباك جراوند ديالو نعطيوه هذا الكالر هذا. نجيو لهنايا دي باك جراوند كالر ديالو نعطيوه هذا. اجي نهبطو لتحت. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا نبدل الحجم ديال الخط في هذه اللقطه هذه. ويلكم تو ماي ويب سايت. الا درت ليها بحال هكا حتى هي غادي تولي بحال هكا. و انا يعني كاين غير سميتو هنايا عاوتاني كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. فوالا learn more. هانتوما الا كبرنا دابا كيف ما كتشوفوا معانا كبرنا. فوالا هذا هو السيت كيف ما كتشوفوا. ولهنا نكون وصلنا للاخر ديال الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وديروا سبسكرايب وتشتر باش يبقى يوصلكم كل جديد. وتهلاو.